علامك متكدرة دوم يا بنت متعب. قولي لي يمه، أنا وش سويت بزماني؟ حطيتولني عذابه. وايش تقصدين؟ مرديتي علي. العيب بيه؟ بيه العيب؟ ولا بالمقادير؟ ولا باللي يجري بدمي؟ علامتش تخربطين يا بنت. وش اسوي؟ ما بي خطوة اخطيها الا القاه بوجهي. ما يكفي خياله اللي ما يفارق عيوني، واليوم اليوم رحل رحل دون رجعة يمه. وانا انا اللي وديته اليمها بيدي. الله يهدي سرك يما. علم هالمطر جدة جدة نسيت. الحمد لله الحمد لله انك رديتي. بيني ولا بيتش الغالية، بيني ولا بيتش. علامك يا الصقر، وش اللي صار لك؟ ما بي شي تشوفه بالبرية. هوصيت اشغل بالك وتعبك. لا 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 بالله، ما هذا اللي زقر الصحراء بعيني. تراها خسة الضاري يوم سووا بيها اللي سووه، ولابد يجي اليوم اللي أحرقهم من أولهم لتالي يوم. اليوم الهم كان ثقيل، مرحين اليد تشوف ايش طلع منها، ينشد الحيل ويزول التعب. مهيد مهيد. العاطرة يا هلا يا هلا ورحب، ضيف القلب وغطى الروح. ايه هيك الكلام الزين اللي يمسح العتب عليك. تعتبين علي؟ ويش راضيك؟ خذيه دون تسأليني. ودي الخير لك. مير من ساعة ما جيت من بيت ضيف انجين لا سلمت ولا كلمت، وجيت قعدت هاني بروحك. وش السالفة يا ميت؟ والله مدري أولها من تالية، وده استخارة عند رب العالمين. والله يتقطع قلبي يوم أشوفها بهالحالة. الله يبعد عنها الشر ويقومها بالعافية. مسكينة. سلامتها. وش جابها هان؟ وش جابها هان؟ حمل الأمانة خلاني أترك المطر مريضة وأجيب لك الخنجر. رديت بيه يا صيتة، لكن رديت بدون قلبي. آخ يا صيتة، وشلون انقلب الحال وما ندري؟ صيرت بركاب الخيل اليمه، وحين نظرته ما شفته غريب. شلون قضيت الوقت دون القاه؟ وشلون برمش العين صار هو الحبيب؟
يرعود راحت ولا قبلت عليك مزن ايامك ولا المزن بس ما يظل على ما هو. مساك الله بالخير. مساك الله بالخير. ترى منيزل ضيف عم الشيخ الليلة. وش هالمنيزل؟ ما خلى سالفة إلا وقص علي من يوم ما انخلق الحين ما لقاك. رعود. رعود. علامك. علامي؟ أنت اللي علامك. انتان وما انتان. صدقت. تراني بمحل ما تنزل وتحل وترتحل. على هونك على هونك. هذه الهواجس ما تجي إلا العاشق. وما ظنيت بك عشق وما لي علم بيه. ليه يا نجيم؟ ليه؟ هو العشق يوم يجي يرسل مراسيله. رعود، أنت من صدق وقعت بالهوى. ما هي وقع يا نجيم، تراه جناحي حملني وطير بي. نشوة الأرض يوم ينزل مطرها، لمسة الدفا يوم ترتعش بدنها، مولد الحياة بعد جفاف ثرها. هي لما تشوفها ما توقع بهواها وسحرها. لا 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 بالله، ما انت مرحلة الهوى. تراك بالعشق تغرق يا رعود. ترانا العشق كلها الحين يا نجي، العشق كلها. جابني هان وكاد مهي قدامي اللي شدتني محبة سيتها اللي تراها لتمشي قدامي. لا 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 بالله، ما هو هيك الصقر هنا المنا. العشق ضعف ضعف ينزل الفارس عن فرسه. هونك يا الصقر، عهونك. اسمع يا الصقر، لا تكون خسيس مثل اللي ماله اسم رعود ولا بضاري. فوت البيوت من بابها. بمانا، مع السلامة. هلا يا خان. دو الناس ليلة ربيع. ليلة تظلم انت والعجوز. يمه، تراني سمعت حسفة ورا البيت. هذا انا كنت اتوكد من الاوتاد قبل ما اجي. فوتي. رفضت عيون النوم والخفوق لجوج والروح تنشدني. وش غير الحال؟ آخ يا المزن، أشوفك على عيونك بسواد ليل سهرني، وشروب شمس يومي بشوفة وجهك الصبوح. شكيت القلب للروح يا المزن، والحال ما عاد حال. يا رحمن الرحيم،
مسن مسن يا جدة. قومي نامي بفراشك. أصبح الصبح وما بي للنوم من مكان. وشن أصبحتي المطر؟ الحمد لله يوم عصيب وليلة توجس. صدقتي يا المطر؟ مدري شلون تعرفين اللي مر بيك حلم ولا علم؟ ما هذا المهم، المهم اللي انشاف يكدر الخاطر والنفس. لا بالله يا شيخ، شي يشرح النفس ويشغل البال. وايش شفتي يا بنت؟ أو إله من ظلام الليل اللي يغطي ناري، وش اللي صار بي وما عرفت أرده؟ حبسيتها بلاني، لاني قادر ألقاه ولاني قادر أصده. فوق الهموم غيرت انتعارك بالحشا تاكل بعضها، خست العود معاها تحرقني ما يطفيها لين بالموت أرديه. لا، لازم الضار يدفعون الثمن. رجل عيون سيدة واوا. تفضل يا رجال. تفضل يا رجال. تفضل تفضل. حياك. تفضل. يا هلا. بارك الله بركة. الله يبارك فيك ويطول عمرك. طيب. تفضل. يا مرحبا يا مرحبا. تسلم. يا حي الله يا حي الله بالناصر، طابت خواطرنا بشوفتك يا رجال. وجبة الضيفان. بارك الله بيك. ترى اليوم عندكم مير عاد باكر عند المشاري، لنا عندهم حاجة. يا ناصر، كان حاجتك لها مثيل عندنا، تراها جتك قبل أعرف وش هي. ما تقصر يا برعود، مير عاد السالفة سالفة هوى بقلوب وما يخفى عليه. ايه، ولد اخوي ربوع له خاطر بالمزن عند المشاري. عود خير يبا. علامك يبا، وش فيه؟ ما شي يبا، اتعجل بواجب الضيوف. ايه، ان كانت هذه النية اعجل بها. الرخصة منكم يا ضيوف الرحمن، اسحب واجبكم. رخصتك معك يا طويل العمر، والرخصة لي بعد، واجب الشيخ الناصر نحمله كلنا عروسنا. كفو صح. عواد عواد يا اخوي قم كل. عواد قم يا اخوي. عواد يا ريم، علامتك في شيء مخبيته عني؟ لحقت الليل مثل ما قلتي وشفته بيها مشغول بالليل والنهار، ولا هماله وقت. شفت العشاق ما ترد هالعيون، وش اسوي يا خيتي؟ ناره بالحشا تحرق. نجيم لحق هواه، وانتي لزوم تسلمي. وش تقصدي؟ خلتش عنه، غريب دور غريبة. لا بالله، نجيم ما بيوم كان هو الغريب، ولزوم تخلها منه هالغريبة. كأنك مطعون بخنجر، كأنك تنجم.
أجل ليه اسم جيم؟ اسموه حيرود، ريت سني ما باني أخوي وانت محتار. ما قتل بي حيرة، الأصراخ بصدري بعال الصوت مكتوم. يا غافل القلب يا جيم، وش تريد يا أخوي؟ تراني سباق ماني ردك. كفو يا جيم، ما بي غيرك يوم الحاجة هلقاه علي مناهي. لكن وايش اسوي بالخفوق؟ اليوم يمشون لاجل ينزعونها من صدري. تعلم علوه، ان كان يريد يخفق بيك ترى ما يصيدها صياد. شلون اتوكد؟ اليوم فل وباكر يطغل. لابد من نظره عينها تفضح وش تبيت بليله. هذا اللي انشده من هالساعه. لكن شلون؟ شلون يا نجيم؟ رعود نجيم، وش رايك مبطوب؟ قم يا اخوي عواد، لا تتركني بالغربه لحالي. قم يا اخوي، لا تزيد الغربه بيا غربه. ويلا الموت اللي ياخذ القلوب مع من ياخذهم، ويلا الموت اللي يروح ويتركني بلاي حياه. ويلا وحد الله يا خيي، وحد الله. لا اله الا الله، لا اله الا الله. وسط بيتي مات يا خيي، اطلبي له الرحمه. لا شد بي ظهري، مات مات، ما ظل الا اصابه الراس يا خيي. يكفي تبكي، ما ظل الا اصابه الراس، وش اساوي؟ اخ يا خيات، اخ لو تدرين اللي بالقلب. الحمد لله، السنة الربيع واجد. وصلك يا عم، اقرب جاي. ها روح روح. لا إله إلا الله، الدايم الله يا خير. قصير لنا جاء الأجل، حمد الله عليه. الموت حق والصبر ساعة الشدة. يا الله، وين يا ناصر؟ نقوم بالواجب نكسب الأجر. دستور، ما شاء الله ما شاء الله، يا ذكر الله يا ذكر الله. يا حلاها يا زين النهار اللي بيه المطر والمزن، اتنظرهن عيني سوى. يوم يغيب الولد يحضر الغلم يتشال. ها ما انت قصدين الغلم، المزن ولا مشاري؟ كل واحد يفهم القول حسب ما يريد، نير الضمير يعلم الحقيقة. الضمير ما حدا يغلب الممشاري. مشاري بي عندك سالفة وما انت قادر تخفيها. اي والله الفرح يمه ما يخفى يوم ملاكاه، ما بيني أخفي. يا هلا بالفرح، إن كان يفرح قلوبنا وما يكوي. وصلتنا علوم إنه الشيخ الناصر عن قريب وده يلفي تلانا. يا هلا بي، وإيش اللي يفرح بملقى ضمين حرب يا مشاري؟ النسب، النسب يا الشيخ. النسب، لا تعجل بالقبول يا ولدي، كل واحد يخلق ويخلق نصيبه معه. مشينا يلمسي وين عبابا؟ بيت الواحد هو الظل الضليل والساتر بعون الله. امشي معه. مشينا. اويلا شلون المصايب تنزل على راسي؟ وش اللي تسوي بي يمه؟ وليه؟ لجلك يا نكرة الجميل، انت شلون تقولين للصقر هالكلام؟ شلون تقبلين يتلصص علينا بتهالليل يمه؟ لجل ما يفكر بالدنيا يوم يعلم انه رعود قرب لها. انت وش سالفتك مع زنود والصقر؟ ليه ما تلمين حولك يا قلدري نفس؟ ترى عفتك يا طويل اللسان، عفتك. اسمعي يا بنت،
تعلمت. قلت المال تخليهم يدعسوك بنعال، وكثر المال تدعسي عليهم انت بنعالك. فاهمين؟ تفهمين؟ وش قلت؟ اللي سمعته يا عمي، متعب تارك ديرت الشيخ ضاري وما حد يعرف عن مكانه. ما دريت اغلب البين ليه تركوا على بالضاري؟ سمعت من الرعيان انهم باق ماله وانحرق بيته. ها؟ وسيطة بالبيت؟ لا، ما كان بي احد يوم احترق غير الجازية. لو خذتها النار وريحتنا. لا يا عم، بس عرب الشيخ ضاري صابهم الظن يمها. ما هي ظنون، الجازية تحرق عرب بحالها. الحين وش ناوي تساوي يا عم الشيخ؟ الجازية يوم تحط احطاطها ترسل مرسالها. سلام الله عليكم. عليكم السلام. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بربع الشيخ البدر. الله يسلمك. ميت، مرحبا والله. يا هلا، دونك البيت. تفضل تفضل، دونك البيت. اجلس. عقبك. اجلس اجلس. فيك الخير مكثور يا طويل العمر. عندي علوم وريد منك جوابها. تشرب قهوتك وتالها نسمع منك. مخلد. استني يا طويل العمر. قهوة الضيف. يا هلا بيك وضيفك يا طويل العمر. يا مرحبا. عشت. تعيش هني يا ميت. هلا ومسهلا، وش عندك؟ ترى يا الشيخ السد والزيد مير عاد الشيخ الناصر جانا طلاب للجوهرة. اي بالله، ونتمنى العلوم الزينة تبشر بوجهك. التبشير اليوم عندكم ما هي عندنا، وحنا نركض وراها. ما ينفع يرد بيها الا الشيخ الناصر، هو وينه من غير شر. ما يبطي. عودة. وانت روح حرمة العربان وبياض وجهها يوم تدخل عرب. نيتك بنياتها يا رعود. اللي يقع بالدنيا يهدني لو حسن مقاصده. ألزم أرجع. أمشي درب الشمس اللي ما يخفي نورها عصبة العيون. زين، وش اللي كدرتش يا جدة؟ والله ما أدري يا جدة، زوبعة أخذتني ما ردتني مثل ما كنت. الزوابع تاخذ اللي يجي بطريقها، وانتي وش اللي جاب طريقك؟ فارس ما حول عن ظهر فرصه، أخذ روحي وما ردها. شفتها بعد من الليل وحفظت قاسيمه اللي ربي خلقها. لا بالله ما هي زوبعة، تراها هبوب يلم رمال الصحراء كلها حين يخطف قلب البزن. من هذا الفارس يما؟ رعود ولا الضاري؟ عاود الذبيح ويصيح بالعالي. مرت سنين وقلنا ما بقي من عتم الليل إلا التوالي. ولد الضاري يما. برعون يا برعون، اليوم تقوم بالواجب وما تقصر. الواجب ما يرد يا الناصر، وانت من حالها. دوم دوم. طريق يا الله. القهوة يا ولد. بالحال يا عم. اقول يا برعود، تسلم. ما ان الاوان نجبر المكسور ونرد الروح للقلوب، نصلح بين ولاد العمومة.
عشت بنانا عشت يا ناصر. حين يردون دم رجالنا ويرجعون فزعة ركابنا يرد جيوه. اللي مات الله يرحمه، والعند ما هو زين، والصلح سيد الأحكام. انت تدري يا ناصر احنا ما ردينا لك عهد ولا قطعنا وجه. بلعون ما قصرت، انا مطلوب، انا اتمنى. اي الخير، اي الخير، الخير بوجهك يا ناصر. يكفي يا بنيتي يكفي، الدماء يحرق القلب وما منه الفايد، يكفي. الله يصبر قلبك يا خيتي، وان كان رحلة شخ ترى كلنا شمي بعربنا اخوك. يا شوق الله يعلم وش تحمل القلوب، اللي مات الله يرحمه، ومن اليوم انا خيتك، همك هو همي. يا ولد قويت قويت طال عمرك، علامك ملتثم طال عمرك، أضراسي تعورني. انت من اي عرب؟ من بلاد الله الواسع طال عمرك. اي البيت وده ما لا بالله، انا اللي ودي الماء رجلي طفي لهيبي. زين يمه خليك بالحزن، خليك قاعده واحزني، شعلي النار والحزن بداخلك. هرجت يمه يقول ان الحزن انا اللي عجنه بالحشا. وهي من قادير وش وادي النفس يوم ترمي بلاها علي. إذا يجي السالفة نقبل الحزن، وش رأيك يمه؟ ها؟ وش رأيك نفرح ونغني ونرقص؟ غني يمه، يمه غني معاي. أحلى تجي الصيطة. يا سيم يا سيتا يا طوباك سيم يا سيتا. يكفي يكفي يكفي. زين وش اسمك؟ نصر طال عمرك نصر. نصر مرة واحدة جذب من سماك نسر، لزوم يسمونك دويري فر صغير. طال عمرك الناس بيه بساميها يا مضرغام اسرع حسون. هيتك من دواج؟ ليه طال عمرك هالدواجين موشومين بوشم انت تعرفه. اكسر الهرج وعلمني انت وين وجهتك. يا طويل العمر انا مثل الطير، وين قسمت تكون انوشها. زين العاد من مكان ما جيت ديرت الشيخ مشاري ترى ما هي بعيده من هان شوي، اتصلهم. الخير بيهم دو. اريدك تسبقني لهناك وتبيع بيه بنيه من البنيات، حين تاجي تشتري منك انا وميلك عليها براسي. كل اللي تحبه وتريده من اللي يحملوا بهيمك تعطيها إياه. زين السموحة منك طال عمرك،
لي زمان بعيد عن هالي، ودي مدلهم. انت وش اللي يضيرك تروح على الديره وتبيع وترزق الله؟ اسمع، ان كانت البنيه مع اللي يجون يشترون تراني اجزيك واكرمك. السموحه منك طال عمرك، ما اقدر. لا بالله ما اسمح لك. جيب لي عذر ماشن واهي يليق بالصقر ويقنعه وترد لها لك. يلا يلا امشي سوي اللي قلتك عليه. يلا اسمعوا يا عيال، شدونا الحيل، لا ترتاحوا ولا تريحوا، ونشق الضو تصلون عرب الضاري. ان كان بعده نزيل عندهم تعلموا العلوم، وان كان طلع للمشاري تلحقون بثره. الوصايا عيال، المرسال يحمل أمانة، توكلوا بالله ظهورهن. زي يا سامعين الصوت، صلوا على النبي. شدوا لسروج لسروج مشان يتلي ظهر الخيل. شدوا لسروج لسروج، صلوا على النبي. جابها هذه مبولها لسروج لسروج مشان يعتلي ظهر الخيل. خير، وشدك ناقص جدهن ولا بخور؟ يلا نقرأ من هذا. يلا خيوم، ما عليك منها، هذه واحدة مجنونة يا بعربنا، توكل على الله. امشي امشي. بعضنا بعض تجي من غير نار حتى السحر، بعضنا بعض تجي ما لها طار. تامرني بشي طال عمرك؟ اقعدي يا منيف. أقول يا أم العيال، نزوم باكر نولم البيت ونزيد الفرش ونجدد القهوة من البن اللي عندك بالضبية اللي جانا من اليمن. ترى ضيوفنا ما هم الضيوف غفلة. إيه بالله صدقت مرعاد، ما قلت لي أنت ناوي تنطي؟ إيه النية موجودة والقبول بعد الطلب بعون الله. وإذا البنت منعت؟ المسن ما هاجت إنها تمنع عن خير يجيها. هو الصحيح ترى نسب الناصر بن الأمان، لكن عاد لزوم يكون بالرضا مو بالغصب. إيه الله يجيب اللي بيه الخير. غير عاد ما أقدر أرد الناصر واتبع المزن ومانيها. المجالس ملازم يا منيف. لعاد الزوم ترسل للعيال يردوا، غيبتهم طولت. عيني خير يا ام العيال، عيني خير. خلنا نتفقد العرب وشوف الشيخ المطر. بيج سر يا سيطة، ما انت رحلي. ان كان سر تراه يهون، وان كانت دوامة تيه تراني اكبر منه. يلا حرايب لف الدوات، امشي شوف ايش معك. يلا حرايب اسو وات. عليكم السلام. وش معك من البخور الزين والدهن؟ اللي تحبه كلنا شمية.
كم تدفعين طال عمرك؟ وهذه بكم؟ طال عمرك ثمنها وصل من النشمة اللي هنا. ايه هذا اخوي الصقر. وش جابك الهان يا اخوي؟ ونشميها ما ودها شيء. ما هقوتي دخلت عرب الشيخ مشاري لجل تبيع بقايا بخور وعطور. هذا العيل وش قاعد يسولف مع صيته؟ ما سمعت اسم من دواج؟ وش اللي جابك هان يا صيته؟ اللي جابك ترى نزودها بكلمة زيادة، اذبحه وحمله على حماره وارميه برا الديرة. تقتلك الغيرة؟ الغيرة ما هي عيبة يا المزن، الرجل الحر يغار. وش اللي جابني؟ يا صبر أيوب. وبعدين القدر. أسلم عليك. كفن يا بنات كفن كفن. طال عمرك أنا اكتفيت، ودي أعود لأهلي. ما أخذت حقك يا الأخو. النشمية الحق علي ما هو لي. سلم عليكم. هوا يا بنت صارت يا عمي. يا ساتر. السلام على الشيخ المطر رحمة الله وبركاته. عليك السلام يا الغالي، دونك الافراش. هوا يا بنت. مشكور. سلام. مريم. شلون حال الوالدة اليوم؟ الحال بخير. ميرا البال يغزل بصدري مخاف. هاتي افرد بساطة الصدر خلنا نعرف وش اللي كدره. اليوم خاطري ما بي شي كدره مير باكر، انتظر العلوم اللي تجلجله. الهواجس دوم تصير عند المطر حقيقة، وحنا نتبع هواه. ليه بيوم خابت ظنوني؟ صيب وتخيب مشاري، السالفة القديمة بمن يحفر حولها ويقلب جمرها. أي سالفة يوم؟ تدري ليه ما اترك بيتي واروح أعيش ببيتك؟ تراها معاذير ماني مقتنع بيها. لا بالله ما هي معاذير، كل عذر واحد حلفته يوم خالفت رايي وزهمت للحرب مع الضاري. يوم راح بيها الغوالي. ما حقيقة بيتش كلها القسوة يوم؟ لا ما هي قسوة، ترى أنا بر ضميري عند رب العالمين من حرب ما لها نصير من الله. يوم الواقعة النذل هو اللي ما يسك. مر سنين ورا سنين
والجرح بعده مفتوح وما يندمل. يما وش جاب هالطاري؟ مشاري يا ولدي. ويش رايك تصلح مع الضاري؟ أصلح مع الضاري؟